أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني. كل ذلك إكمالا لأنعمك علي وإحسانك إلي. فسبحانك سبحانك من مبدئ معيد حميد مجيد. تقدست أسماؤك وعظمت آلاؤك. فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا، أم أي عطاياك أقوم بها شكرا. وهي يا ربي أكثرت وهي يا ربي أكثر من أن يحصيها العادون أو يبلغ علما بها الحافظون. ثم ما صرفت ودرأت عني اللهم من الزر والزراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء. وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقد عظمة يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ضميري وعلائق مجاري نور بصري وأسارير صفحة جبيني وخرق مسارب نفسي وخضاريف مارن قرنيني ومسارب سماخ سمعي. وما زمت وأطبقت عليه شفتاي وحركت لفظ لساني ومغرز حنك فمي ووفي ومنابت أزراسي ومساغي مطعمي ومشربي وحمالة رأسي وبلوغ حبائل فارغ عنقي وما اشتمل عليه تأمر صدري وحمائل حبل وتيني ونيات حجاب قلبي وأفلاذ حواشي كبدي. وما حوته شرى سيف أزلاقي وحقاق مفاصلي وقبض عواملي وأطراف أناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وقصبي وعظامي ومخي وعروقي وجميع جوارحي. ومن تسجى
على ذلك أيام رزاقي وما أكلت الأرض مني ونومي ويق ويقظ ويقظتي وسكوني وحركات ركوعي وسجودي. أن لو حاولت واجتهدت مدى الأعصار والأحقاب لو أمرتها أن أؤدي شكر واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا. أجل ولو حرصت أنا والغادون من أنامك أن نحصي مدايا إنعامك سالفه وآنفه ما حسرناه غددا ولا أحصيناه أمدا. هيهات أن ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق ونبأ الصادق. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق كتابك اللهم وإنباؤك وبلغت أنبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم بهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاقتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في ملكه فيزاده فيما ابتدع ولا ولي من الذل فيرفده فيما صنع فسبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفترتا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا يعادل حمدا ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين وصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلم تسلیما. پھر آپ نے خدا تعالی سے حاجات طلب کرنا شروع کی جبکہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. امام حسین علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. اسی حالت میں آپ بارگاہ الہی میں یوں عرض گزار ہوئے: اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم
اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك وأسعدني بتقويك ولا تشقني بمعصيتك وخر لي في قضائك وبارك لي في قدرك حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم اجعل غناي في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني ومتعني بجوارحي واجعل سمعي وبصري وبصر الوارثين مني وانصرني على من ظلمني وأرني فيه ثاري ومآربي وأقر بذلك عيني. اللهم اكشف كربتي واستر عورتي واغفر لي خطيئتي واخسى شیطانی وفک رہانی واجعل لی یا الہی الدرجۃ العلیٰ فی الآخرۃ والأولیٰ. اللہم لک الحمد کما خلقتنی فجعلتنی سمیعا بصیرا وَلَكَ الْحَمْدُ كَمَا خَلَقْتَنِي فَجَعَلْتَنِي خَلْقًا سَوِيًّا رَحْمَةً بِي وَقَدْ كُنْتَ عَنْ خَلْقِي غَنِيًّا رَبِّ بِمَا بَرَأْتَنِي فَعَدَّلْتَ فِطْرَتِي رَبِّ بِمَا أَنشَأْتَنِي فَأَحْسَنْتَ صورتي رب بما أحسنت إلي وفي نفسي عافيتني رب بما كلأتني ووفقتني رب بما أنعمت علي فهديتني رب بما أوليتني ومن كل خير أعطيتني رب بما أطعمتني وسقيتني رب بما أغنيتني وأقنيتني رب بما أعنتني وأعززتني رب بما ألبستني من سترك الصافي ويسرت لي من صنعك الكافي. صل على محمد وآل محمد وأعني على بوائق الدهور وصروف الليالي والأيام ونجني من أهوال الدنيا وكربات الآخرة واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض. اللهم ما أخاف فاكفني وما أحذر فقني وفي نفسي وديني فاحرسني وفي سفري فاحفظني وفي أهلي ومالي فاخلفني وفيما رزقتني فبارك لي وفي نفسي فذللني وفي أعين الناس فعظمني ومن شر الجن والإنس فسلمني وبذنوبي فلا تفضحني
وبسريرتي فلا تخزني وبعملي فلا تبتلني ونعمك فلا تسلبني وإلى غيرك فلا تكلني إلهي إلى من تكلني إلى قريب فيقطعني أم إلى بعيد فيتجهمني أم إلى المستضعفين لي وأنت ربي ومليك أمري. أشكو إليك غربتي وبعد داري وهواني على من ملكته أمري. إلهي فلا تحلل علي غضبك فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي. سبحانك غير أن عافيتك أوسع لي فأسألك يا ربي بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين أن لا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك لك العتبى حتى ترضى قبل ذلك لا إله إلا أنت رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أحللته البركة وجعلته للناس أمنا. يا من عفا عن عظيم الذنوب بحلمه يا من أسبغ النعماء بفضله يا من أعطى الجزيل بكرمه يا عدتي في شدتي يا صاحبي في وحدتي يا غياثي في كربتي يا ولي في نعمتي يا إلهي وإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ورب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ورب محمد خاتم النبيين وآله المنتجبين ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومنزل كاف ها يا عين صاد وطه وياسين والقرآن الحكيم. أنت كهفي حين تعيجني المذاهب في ساعتها
وتضيق بي الأرض برحبها ولولا رحمتك لكنت من الهالكين وأنت مقيل عثرتي ولولا سترك إياي لكنت من المفضوحين وأنت مؤيدي بالنصر على أعدائي ولولا نصرك إياي لكنت من المغلوبين صدق اللہ. یہ تو خیر دعائے امام حسین ہے، تو یہاں پر ہمیں یہ پڑھنا چاہیے صدق امام حسین علیہ السلام. امام حسین علیہ السلام نے جو بھی فرمایا وہ بھی سچ فرمایا، اور جو بھی دعائیں مانگی وہ بھی سچ دعائیں مانگی اور حق دعائیں مانگی. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے مومنین مومنات مسلمین مسلمات کے حق میں بھی یہ دعائیں مستجاب فرمائے. اور یہ اس کا دعائے عرفہ کا دوسرا حصہ ہم یہاں پر مکمل کرتے ہیں، اور انشاءاللہ مزید آگے بھی دعائے عرفہ ہے، وہ بھی انشاءاللہ العزیز شیئر کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم.